السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خواتي في الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بالف خير. مرحبا بكم عندي كاملين في قناتي وقناتكم شهيوات وصفات لطيفة ام رقيه. اليوم ان شاء الله جيتكم بالجديد، جيتكم بواحد مملحات، جوج شكيلات من مملحات بعجينه واحدة كيجيو رائعين. واحد العجين اللي كيجي رطب بدون دلك وبدون مجهود، وكذلك واحد الحشوه اقتصادية كتجي زوينة سهلة وبسيطة. وغنشارك معكم ايضا واحد العصير اللي كيجي منعش ولذيذ، يعني مكونات اقتصاديين وكيجي رائع. هانتوما كما كتشوفوا معايا كيجي خاطر وزوين. ما تنساونيش كما العادة من التعليقات ديالكم، يعني les likes ديالكم، اي حاجة غتشجعني من عندكم. جزاكم الله خير الجزاء. وكذلك شاركوا الفيديو مع اصدقاء والحباب باش تعمل فائدة وتكبر العائلة ديالنا. وتبعوا الفيديو حتى الاخير باش تعرفوا على المقادير وطريقه التحضير. غنبداو على بركة الله بالعصير. عندي هنايا.